السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة لعمل زينة رمضان أو زينة طبعا نزين بيها البيت في أي مناسبة. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجبكم. رمضان كريم وكل سنة وأنتم طيبين، وإن شاء الله يا رب ينعاد عليكم وعلينا وعلى الأمة الإسلامية والعالم كله بالخير واليمن والبركة. فضل الله ليس أمرا. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. دي وحدتنا زي ما احنا شايفين يا بنات، وحدة جميلة جدا ومميزة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت. نقدر نستخدم فيها بقايا الخيوط لتكوين فرع جميل جدا للزينة، وممكن كمان في الوحدة الواحدة نستخدم اكتر من لون. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم. تقدري تعمليها بالصوف، بالقطن، بخيط السلسلة، باي خيط انت حباه، مفيش اي مشكلة. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما قلنا مع بعض، هي من بقايا الخيوط، كل وحدة بلون او كل وحدة باكتر من لون كمان، وممكن كمان استخدام الخيوط الشنجار ملونة. هسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء. بدخل داخل الحلقة، الف الخيط واسحب منها طرف الخيط، بشده بقفل عقدة البداية. هبتدي اكون 9 سلسلة. عشان اكون سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. الف الخيط واخرج منها وكده 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هسيب 4 سلاسل، 1 2 3 4، وهروح للغرزة رقم 5 وابتدي اشتغل 7 غرزة عمود ب2 لفة. ازاي بشتغل العمود ب2 لفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف 1 2، معنى انك تلف الخيط على الابرة مرتين. اصبح معانا 1 2 3 حلقات. هنسيب زي ما قلنا مع بعض 1 2 3 4، وبروح لرقم 5. برفع الحلقة الامامية كده تحت الابرة، وبسيبها تحت الابره، وبخلي فوق الابره الحلقتين الخلفيه والمطب اللي وراها، بحيث ان انا لما اجي اشتغل، لو اشتغلت على الحلقه الخلفيه بس هتشد الشغل معايا، وانا مش محتاجه ان انا اشد الشغل لفوق. اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابره 1 2 3 4. هسحب الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 3، هسحب الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 2، هسحب الخيط واخرج منه. كده ده اول عمود. في نفس الفراغ هو تاني عمود كده، ده رقم 2 3 في نفس الفراغ، 4 في نفس الفراغ، 5 6 7. بعد ما خلصنا 7 غرزة عمود ب2 لفة، بسم الله 1 2 3 4 5 6 7، مش هرتفع اي حاجة، وهسيب من تحت 4 سلاسل واروح لاول سلسلة اشتغلتها. بدخل في الحلقة الامامية، اسحب الخيط واخرج منها، ومن الحلقة الموجودة عندي على الابرة بغرزة منزلقة هبتدي ارتفع 3 سلسلة. هجيب خيط البداية ده عشان ابتدي اتخلص منه كده، وارتفع سلسلة وارجع ارجعه سلسلة تاني، وارجع ارجعه سلسلة رقم 3. هلف شغلي الناحية التانية زي ما احنا شايفين، وهبتدي اجيب بقى الخيط ده معايا كده، ابتدي اشتغل عليه. هسيب المكان اللي انا ارتفعت منه وهلف الخيط على الابرة لفة واحدة، لان هبتدي اشتغل عمود بلفة واحدة، معنى ان يكون معايا حلقة وبلف لفة واحدة بيصبح معايا حلقتين. داخل الفراغ اللي ما بين السلاسل والعمود الاول هبتدي اروح اشتغل عمود. يبقى انا ارتفعت 3 سلسلة واعتبرتهم اول عمود موجود عندي، ورجعت في الفراغ اللي ما بين العمودين اشتغلت عمود بلفة. يعني كده نعتبر ان دول اول 2 موجودين عندنا في الشغل في السطر التاني. هسيب العمود نفسه وهلف الخيط مرة واحدة، وشغلي كله اللي جاي هيكون بقى بالعمود بلفة واحدة. هسيب العمود، وفي الفراغ اللي ما بين العمود والعمود بدخل اشتغل انكريس التزايد، يعني بشتغل 2 عمود بلفة. 1 كمان مرة، يبقى هنا في الفراغ الواحد 2 دبل كروشيه اشتغلنا 2 عمود بلفة واحدة. هرجع الف الخيط تاني وهسيب العمود واروح في الفراغ اللي ما بين العمود والعمود اشتغل عمودين. 1 كمان مرة، 2 كمان مرة، بلف الخيط بسيب العمود واروح ما بين العمود والعمود اشتغل عمودين. 1 2
2. اصبح معايا كده كام مجموعة؟ 1 2 3 4. 4 مجموعات، كل مجموعة فيها 2 عمود بلف. دي رقم 5. شغلي ما بين الأعمدة مش فوق الأعمدة. 2. رقم 6 بلف الخيط ما بين العمودين كده. 1. كمان مرة. 2. رقم 7 هنا اهو. 1 2. وبعد كده بروح اشتغل فين؟ هروح اشتغل في المكان الاول اللي هو هنا في الفراغ اللي عند السلاسل عمودين. 1 2. زي ما احنا شايفين ده بيكون السطر التاني معانا. نبتدي مع بعض نرتفع. بسم الله. 1 2 3. وهلف شغل الناحية التانية. الفراغ بردك عمود بلفة، بيكون معايا حلقة، بلف لفة واحدة اصبح معايا حلقتين. هدخل في الفراغ اللي بعد السلاسل، اشغل عمود، وبعتبر ان عندي هنا في البداية عمودين. ارجع هروح هسيب العمود نفسه في الفراغ اللي ما بين العمود والعمود، بشغل عمود 1. ارجع اشتغل 4 سلسلة. بسم الله. 1 2 3 4. هسيب من تحت 1 2 عمود، وفي الفراغ اللي ما بين الاتنين عمود والاتنين عمود اللي بعدهم شايفين اهو هدخل. مش هرتفع اي حاجة، معايا حلقة بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا كده حلقتين بسحب الخيط واخرج منهم. بالشكل ده بكون شغلت غرزة حشو. ارجع 4 سلسلة. 1 2 3 4. هسيب العمودين اهم 1 2، وفي الفراغ اللي ما بينهم وبين العمودين اللي بعدهم بشغل غرزة حشو. 1 2 3 4. بنكرر ما بين كل عمودين وعمودين بشغل غرزة حشو. 1 2 3 4. ما بين العمودين بنشغل حشو. 1 2 3 4. ما بين العمودين بنشغل حشو. نشوف معانا كام فراغ كده بالسلاسل. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4. هلف الخيط على الإبرة، هسيب بقى العمودين دول، وفي الفراغ اللي بعدهم بشغل عمود 1. وفي الفراغ الأخير اللي هو عند السلاسل بشغل 2 عمود بلفة. 1. كمان مرة في نفس الفراغ 2. زي ما احنا شايفين بالشكل ده. زي ما ابتديت ب3 عمود ختمت بردك ب3 عمود، واصبح عندي عدد الفراغات اللي فيها سلاسل 1 2 3 4 5 6. السطر اللي جاي هنبتديه بغرزة حشو سلسلة، وبلف شغل الناحية التانية. اول فراغ بشغل فوقيه غرزة حشو، تاني فراغ كمان غرزة حشو، تالت فراغ كمان غرزة حشو، واول سلسلة موجودة عندي هنا هنزل من تحتها واشغل غرزة حشو. يبقى اشتغلت 1 2 3 4. وبعد كده هشتغل 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. هروح لمنتصف السلاسل اللي عندي هنا واشغل غرزة حشو من فوقيها. 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. من تحت السلاسل الأربعة بشغل غرزة حشو. 1 2 3 4 5. من تحت السلاسل غرزة حشو. 1 2 3 4 5. غرزة حشو فوق السلاسل. 1 2 3 4 5. هنسيب بقى السلاسل اللي هي طبعا الأولى عندي التلاتة دول، وبروح لآخر غرزة عندي بشغل غرزة وحشو واحدة، وبعد كده التلاتة حشو على التلاتة عمود كده. دي تاني حشو، تالت حشو، رقم 4 بتكون فوق السلاسل زي ما احنا شايفين بالشكل ده. اصبح معايا 4 حشو في بداية السطر، 4 حشو في نهاية السطر، و1 2 3 4. 5 فراغات مكونين من 5 سلسلة. السطر اللي جاي بردك ببتدي بغرزة حشو سلسلة ارتفاع. بسم الله. الف شغلي الناحية التانية. فوق ال4 حشو 4 حشو زيهم بالظبط. 1 2 3 4. هنشتغل المرة دي كمان 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. هروح فين يا بنات؟ شايفين منتصف السلاسل الأولى اللي عندي دول ال5 الأولانيين؟ هروح في المنتصف كده وأشغل غرزة حشو. 1 2 3 4 5. منتصف السلاسل غرزة حشو.
1 2 3 4 5 منتصف السلاسل غرزة حشو. 1 2 3 4 5 سلسلة منتصف السلاسل غرزة حشو. 1 2 3 4 5 منتصف السلاسل غرزة حشو. بقى معانا كام فراغ؟ 1 2 3 4 5 كمان 5 سلسلة. 1 2 3 4 5 وهروح للأربعة حشو واشتغل 4 حشو فوقيهم زي ما احنا اشتغلنا تحت 4 حشو. 1 2 3 4 أصبح معايا في بداية السطر 4 حشو، في نهاية السطر 4 حشو. 1 2 3 4 5 6 فراغات فيهم 5 سلسلة. السطر اللي جاي هيكون السطر اللي قبل الأخير، برتفع سلسلة والف شغلي الناحية التانية فوق الأربعة حشو. 4 حشو. 1 2 3 4 فوق السلاسل الأولى هنبتدي نشتغل كمان 3 حشو، يبقى كده 5 6 7. يبقى أنا اشتغلت على السلاسل الأولى عندي هنا 3 حشو. بعد كده هبتدي ارتفع 6 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 وهروح في منتصف السلاسل أشغل غرزة حشو كمان 6 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 حشو في منتصف السلاسل اللي تحت. 1 2 3 4 5 6 وحشو. 1 2 3 4 5 6 وحشو منتصف السلاسل. 1 2 3 4 5 6 وهنروح نشتغل 3 حشو على السلاسل دي كده. 1 2 3 ونكمل على 4. بيكون معايا المجموع في النهاية 7 غرزة حشو كده. 4 5 6 7 غرزة حشو زي ما احنا شايفين. بكده بنكون رايحين لآخر مرحلة عندنا وهي السطر الأخير، وبعد منه بنبتدي نعمل الإطار اللي بنجمع فيه كل الوحدات اللي بنعمل بيها فرع الزين. برتفع سلسلة وبلف شغلي الناحية التانية، بدخل فوق ال7 غرزة حشو، بشغل 7 غرزة حشو زيهم بالظبط كده. 1 2 3 4 5 6 7. بعد ما خلصت ال7 محتاجة ان انا اشتغل على مجموع السلاسل الموجودين عندي. هبتدي الف الخيط على الابرة بدون اي ارتفاعات يا بنات، وادخل داخل ال6 سلاسل اكون 7 غرزة عمود بلف. 1 2 3 4 5 6 7. غرزة الحشو نفسها بشتغل فوقيها عمود بلفة. 1 ارجع على 6 سلسلة 7 عمود. 1 2 3 4 5 6 7 على الحشو غرزة عمود بلفة. 1. طيب هنا احنا اشتغلنا، بصوا احنا عندنا كام فراغ؟ 1 2 3 4 5. احنا عندنا 2 على اليمين هيكون فيهم كل واحد ده فيهم 7، وعلى الحشو 1 وهنا 7 وعلى الحشو 1. بردك نفس النظام في الوحدتين دول. الوحدة اللي في المنتصف بيكون عندي هنا فيها غرزة بيكوت. تمام يا بنات؟ فببتدي اشتغل اول 4 عمود. 1 2 3 4. خلصت رابع عمود هبتدي اشتغل 5 سلسلة. بسم الله. 1 2 3 4 5. هسيب ال5 وهروح للأعلى. طبعا العمود عندي في الحلقة الأمامية الخاصة بالعمود الأخير والحلقة اللي داخل جسم العمود نفسه. هسحب الخيط وأخرج منهم بعد ما دخلت، وأسحب كمان من الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلق. أرجع ألف الخيط وبعد كده أشتغل بقية الأعمدة ال7، يعني بقيلي 3 كده. 1 2
تلاتة. وبعد كده في الحشو بشتغل غرزة عمود بلفة واحدة، برجع تاني بكرر 7 عمود كده، 1 2 3 4 5 6 7 وفوق الحشو عمود، وهكذا 7 عمود، 1 2 3 4 5 6 7. وهيقابلني بقى ايه الغرز الحشو كده، 1 عفوا بعد ما خلصنا بنشتغل عليهم غرز حشو كده، 1 2 كنت هشتغل عمود 3 4 5 6 7. كده بتكون وحدتي نفسها اهي تمام، خلصناها. انا فضلت يا بنات اشتغل بخيط يكون متوسط السمك، بس اللي هو بيكون تحسوه ضخم شويه، بيكون يعني مائل للسمك شويه، هو مش سميك لكن هو مائل للسمك، او الخيطه نفسها تحسوها ان هي منتفخه، فبتديني النتيجه دي. انا مش محتاجه ان انا اشتغل وحدتين واجمعهم مع بعض عشان تكون ايه الوحده معايا مفروده كده، لا هي الوحده عشان الخيط نفسه منتفخ شويه ومائل للسميك، فبتحسوا ان هي خلاص مفروده ومش محتاجه منك اي حاجه. طيب بعد ما خلصت كل الوحدة بتاعتي ببتدي اعمل ايه؟ محتاجة ان انا بقى ابتدي احدد المكان اللي هشتغل عليه من فوق. هرتفع سلسلة وفوق كل فراغ بشتغل غرزة حشو ايه واحدة، فوق الحشو الاولى كده 1 واللي بعدها كده حشو كده حشو. انا كده ايه وصلنا لمكان لسه ما وصلناش للاعمدة، حشو كده وصلنا مكان العمود بلفة، هشتغل فوق 2 حشو 1 2 وفوق كل عمود 1 2 وهكذا. هنا وصلنا للعمود باتنين لفة، بشتغل فوقيه 3 1 2 3 وفوق الفراغ اللي في المنتصف غرزة واحدة وارجع 3 حشو فوق الاربع سلاسل 1 2 3 وارجع 2 فوق العمود بلفة واحدة 1 2 العمود اللي بعده 1 2 ارجع هلاقي بقى غرز الحشو فوق كل غرزة غرزة واحدة بس 1 1 1. وهنيجي هنا عند المكان اللي عندي هنا اللي هو في البداية هشغل فوقيه كمان غرزة حشو بحيث يكون المكان معايا مستوي بالشكل ده. ابتدي الف الخيط واخرج من الحلقة اللي عندي على الابرة، بقى بسيب مسافة بسيطة وببتدي اقص الخيط واسحب بالشكل ده. بعد ما بخلص المرحلة الاخيرة دي خالص بقى ببتدي اظبط شغلي بالشكل ده. لو حابين ان انتوا في النهاية تكووا، لو هتشتغلوا بالصوب بتحطي فوطة او قطعة قماش فوق الشغل وبعد كده بتبتدي تكوي، ما بتكويش مباشرة منك للصوف. هبتدي اسحب، ويا ريت كمان يعني محبب ان هي تكون مبلولة ومعصورة بحيث ان انتي ايه درجة الحرارة اللي معاكي ما تأذيش الصوف خالص، بالعكس هتثبت الشغل اكتر. بسحب بقى الخيط اللي هو احنا خلصناه في النهاية من تحت الغرز كده، مرة من الجهة دي ومرة من الجهة التانية لغاية ما اخفي الخيط ده كله خالص. وممكن حتى لو سبته وانا ببتدي اشتغل السطر اللي جاي هاسحبه معايا وانا شغال بالشكل ده. طيب تعالوا نبتدي نعمل بقى ايه السلاسل بتاعتنا اللي هتجمع لنا الفرع بتاعنا مع بعض. هبتدي اسيب مسافة بسيطة من الخيط واقفل عقدة بداية، هرتفع مجموعة سلاسل ما بين كل وحدة ووحدة. شوفي مجموعة السلاسل اللي انت حباها قد ايه، 10 سلسلة 15 سلسلة 20 سلسلة زي ما انت عاوزة. بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 كده المسافة، لا حاساها قريبة شوية، 11 12 13 14 15. حلو قوي، 15 سلسلة ما بين كل وحدة ووحدة. بعد ما ارتفعت 15 سلسلة هجيب بقى الوحدة الاولى وابتدي فوق كل غرزة حشو انا اشتغلتها اشغل غرزة حشو كده حشو. بعد ما اشتغلت السلاسل ارجع تاني الغرزة دي عشان لو مش مركزين معايا، انا معايا الحلقة دخلت فراغي على طول ما ارتفعتش اي حاجة، سحبت الخيط وخرجت معايا حلقتين كده، هسحب الخيط واخرج منها وفوق كل غرزة حشو بشغل حشو ايه زيها لغاية ما اوصل لنهاية
القطعة اللي معايا. غرز حشو سهلة جدا الحكاية وما فيهاش اي صعوبة خالص خالص خالص. ان شاء الله في الفيديوهات اللي جاية باذن الله هننزل اكتر من موديل واكتر من فكرة لفروع زينة رمضان، وطبعا لأي مناسبة زي ما قلنا مع بعض، مش شرط ان هي تكون لزينة رمضان بس. عندك اي مناسبة زيني البيت بطريقة لطيفة جدا بالكروشيه من بقايا الخيوط، وممكن كمان تعمليها مشروع وتبيعيها. كل سنة وانتوا طيبين. كده وصلت طبعا للمكان اللي انا خلاص خلصت الوحدة بتاعتي زي ما احنا شايفين. بعد ما خلصت الوحدة ببتدي ارتفع تاني 15 سلسلة، وعدد السلاسل خليه يكون ثابت معاكي ما بين كل وحدة واحدة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15، وارجع تاني اجيب بقى الوحدة اللي بعدها وبشتغل. بدخل هنا، طب الخيط البداية موجود معايا اهو، خليه معايا. بشتغل كده حشو، والخيط هخليه معايا في الخلف، وفوق كل فراغ يقابلني هشتغل غرزة حشو واحدة لغاية ما بوصل لنهاية السطر، وبعد كده برتفع 15 سلسلة. هكمل وارجع لكم. كده اشتغلت على الغرز كلها حشو، بعد كده 15 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. طيب كده خلصت السطر اللي انا شبكت بيه الوحدات مع بعضها. هو ده السطر الاخير؟ لا، السطر الاخير هو اللي جاي. بعد ما خلصت عدد الغرز اللي انا محتاجاه برتفع سلسلة واحدة بس، وببتدي الف شغلي الناحية التانية زي ما احنا شايفين، وابتدي اشتغل على الحلقة اللي هي بتكون عندي هنا يا بنات اهي. بصوا بالشكل ده. طبعا انا مش هينفع اشتغل على الحلقة الخلفية اللي هي بتكون هنا، لان انا كده هيكون شغلي بالمعوج. لا، هشتغل على الحلقة الامامية الفرونت لوب. اسحب الخيط واخرج من تحتها واشتغل كده 1 واشوف اللي بعدها فين اهي. 2 3 4 لغاية ما اخلص ال15 سلسلة. بعد ما خلصنا ال15 هنا وصلنا بقى لغرز الحشو بشكل طبيعي فوق كل غرزة. بسم الله الرحمن الرحيم. بدخل واشغل غرزة حشو زيها. احنا كده خلاص الشغل اندمج مع بعضه، في انسجام كده في الشغل، مفيش اي حاجة شكلها مختلف. وفوق كل غرزة غرزة حشو زيها بالظبط. هنا خلاص بقى انا ما عنديش اي مشكلة. يبقى بشتغل فوق السلاسل على الحلقة الامامية، وبشتغل فوق الحشو فوقيها حشو زيها بالظبط لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. في النهاية بعد ما خلصت الفرع بتاعي ببتدي اسحب الخيط واخرج من الحلقة اللي عندي الابرة. بسحب طبعا مسافة 10-15 سنتي، وبعد كده ببتدي اقص الخيط وانضفه بابرة التنظيف. وبيكون ده الشكل النهائي لفرعنا النهاردة بوحدة سهلة جدا وبسيطة وجميلة مميزة في نفس الوقت باستخدام بقايا الخيوط. ممكن تعمليها مشروع، ممكن تزيني بيها البيت زي ما انت حابة. اتمنى فكرتنا النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم، وان شاء الله رب ينعاد عليكم وعلينا وعلى الامة الاسلامية والعالم كله بالخير واليمن والبركات. فضل الله يسأمرا. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.